اسيدي نايضه روينه في المنتخب اليوم، واحد جرجروه للمحكمة وواحد علق صباط وقال لكم باي باي. نبداو بحكيمي مرضي مو. اليوم 24 فبراير القضاء في فرنسا قال ليه اجي يا ولدي لل barre، غدوز للمحاكمه. القضية ديال ديك خيتي اللي بانت في شهر 2 2023 رجعت تحيا. حكيمي ما سكتش، خرج نيشان في تويتر وقال هادشي غير كذوب وظلم والحقيقة غتبان قدام العالم. المحاميه ديالو قالت لهم كيفاش هاد البنت رفضت دير التحاليل ديال l'ADN وباقيه شاده في هضرتها. المهم القضية حامضه وانريكي صاد فمو. ومن جهة اخرى ولد البلاد ومول النية ال capitaine رومان سايس صافي طوى الورقة. من بعد 14 عام د القتال و86 ماتش، السيد كتب رسالة في انستغرام تبكي الحجر، قال لكم بركة ساليت الخدمة مع الاسود، هاد القميص كان قطعه من قلبي. سايس دار لي عليه في قطر وفي l'Afrique، ودابا غيبقى غير مشجع بحالي فحالكم. سمعوا من عمكم حكيمي، ما يهزك ريح الجبل، الا كنتي مظلوم ربي غيبين الحق. وانت يا سايس سير تريح مع راساتك في قطر وشرب ليك شي برادة تاي مشحر، راك شرفتيه هاد التماره اللي ضربتي. وانتوما شنو بان لكم في قضية حكيمي؟ ظلم ولا بصح؟ خليو لي رايكم في commentaire وطرطقوا ديك بوطونه ديال like.